يا ترى وجدان لوين رايحة؟ يا ربي كيف هيك بخليها تضحك علي وتحبسني؟ لك هي مجنونة رح تأذي نجاح. لا أنا لازم أطلع من هون، حدا يساعدني، فتحولي الباب بترجاكم. سامحيني نجاح، لأنه أنت بعد دقيقة رح تدفعي ثمن غلطك أختك وجدان. لازم تقرري، إلا إذا ما بدك عمي كوبال ياخذ رخصة التصدير. شوفوا وجدان، يمكن عم تخلط شي مع الألوان. مو معقول. على فكرة أنت صايرة كثير عم تظلميها لوجدان. يعني هي ليش لا تعمل هيك؟ ما في أي داعي. عيرينا سكوتك ولا عاد تشكي فيها منوب. وليش لحتى ما شك؟ ما هي مثل العقربة. دولو قلي لوين رايح؟ امشي تعالي لعرفك على أختي وجدان. ايه. ولا قلك خليكي هون، أنا رح روح جيبها وعرفك عليها، ماشي؟ أنا جاية على بالي روح من وراها وأدهن كل وشها بالألوان. هلأ وجدان رح تروح وتدهن وش نجاح ورح تسبب لها دائمة. لك هي مالا أختي وجدان، هي مرت أخي. غريب هي شو عم تعمل بالألوان؟